شو لك حيوان، شو بدك؟ سيدي في هون بيت مسلح وارهابي، وكان يطلع مظاهرات وشايل سلاح وقاتل من الجيش العربي السوري. شو ساوي له يعني؟ بتعرف وينه شي يعني؟ لك لا سيدي، هذا كني بدي البيت. سيدي رزقه والدنيا برد، بدنا حطب، لا تروح لنا اياها. سيدي اذا بتتكرموا علينا بدنا نفتح البيت وناخده ننستر فيه يعني، وانا ما بقصر معكم يعني، رايح جاي بجيب لكم اخبار. اي ليه ولك انت ما تخدم البلد، ما تسمعنا يا كر. اكيد سيدي كلنا بنخدم سيادة الرئيس بشار الاسد، بس سيدي يعني لما بنكون هيك نفتح البيت بحماية الامن العسكري غير. اي ليه لك بالصرماية يا كر بدك تخدم سيادة الدكتور بشار الاسد، ما اختلفنا، بس شو بدك تعطيني سعر؟ سيدي انتو قرروا، ما رح نختلف. سيدي خذ منه مليونين، طلع لي لبس وبين عليه بالنعمة. مش هي مليونين سيدي، طلع موبايل وايفون. اي ليه فهمت عليكي. ايه بدي بالبيت 5 مليون بالسنة. سيدي 5 مليون شو؟ 5 مليون شو سيدي؟ لسه من يومين وقفتوني على الحاجز وكان معي بنت شقرة الي يعني، نزلتها وعجبتك سيدي عليم الله يعني، نزلت من عيني، وخصوصي لما شفت ايش عمل فيها. وحش وحش ما شاء الله. اي ليه ولك هنا جند الاسد يا كر، الاسد دربني بايده تربيته. ايه تذكرتك تذكرتك، قل لي انت من تبع الشقرة ولا ضيعت رقمها؟ افيك تعطيني اياه؟ اي ليه وين الكرارة؟ حيدر! حاضر سيدي. وين راحوا الكرارة؟ سيدي قال انت بعتهم مهمة. اي ليه خدوا معنا الكر سامر. سيدي سامر كان اول واحد. اي ليه لك هذا بيشوف الموزي بيفكر كيف الذهب. سيدي ايش يعني تعفيش؟ تعفيش يعني خدمة بتفيد الوطن وقائد الوطن. ايه ايش يعني؟ لك ابني يعني خدمة، مثلا لقينا براد، غسالة، ذهب، مصاري. سيدي عند اهلي في برادات وغسالات وميكروفات هدول تبعت ميكروويفات؟ ايه امي عندها كليان ذهب، وابوي معه هيك جسة دولارات خباهن وانا شفته. عندك اخت؟ اختي؟ ايه. لك اختي ماتت بموت امبارحه وقتها بالتبشير. وين بيتكم؟ لانه شفت هذيك الحاره؟ ايه شايفه. جنبه بيتنا، طابق التاسع. ذكرني بالليل نروح عليها نزور الماما والبابا حرام. ايه لك لا في عندهم كمان شغلات. طيب ماشي. إيه. جيب لي هديك بسرعة. كده هي. يا سيدي سيدي. شو؟ لا هي شغلة كبيرة. بربك؟ الله. ايش هي؟ فاني فاني قال لك. ايش لقيت؟ لا شغلة قد ايه؟ ذهب؟ لا اكبر. 100,000 دولار يعني؟ اكبر. كيس فيه مصاري؟ اكبر. غسالة؟ اكبر. يا ابو سيدك اشو؟ سيدي في واحد عامل قد تحت اكبر. ايش هي ايش هي اللي عاملة تحت؟ ما بعرف بس هيك شي شغلة مدورة. لونها بني؟ لا. اسود؟ فسفوري. فسفوري. تعال عندي شوي. روح. روح يلعن ابوك. روح. يا زلمة دي عم يشتغل سرية تأديب. ان شاء الله لقينا هي على البيت دوا ما يطلع بوجهه. هذا هي عصاية. حاج اروح لعنده انا. يا سيدي. ابو الله سيدي اليوم الغلة محرزة سامر بيضة، اليوم العشاء فروج. ايلة والله جاي على بالي فروج، مليت من المجدرة والعدس. شو جبتوا يا كرارة؟ surprise سيدي، جبت لك شغلات ما بتخطر على بالك ابدا. غمض عيونك. غمض عيونك اول، غمض. لا غمض غمض. وانت غمض. غمض انت كمان. ها ها. لك جايب حجر، لك جايب حجر يا لك لا، لك هي مو ما في قداحات عشان يطلع يعمل لها هيك تشتغل. لك انت ايش قصتك مع القداحات؟ ابوك بيشتغل بمعمل دخان يعني؟ لا وهي عشان ينفخ مزمار. هيلي بعدك 3 ساعات انت وهالحيوان جايب لي خشب وحجر وما بعرف شو. حيدر! حاضر سيدي. والله يا سامر ده ازعل عليك كثير. بدي طالع، بدي طالع حق الجيش السوري كله منا. شو بدي اكل هلا؟ باكل حجر. وهن شو جبت يا كر؟ سيدي جبت لك امانه، عفوا معي جماعه. لك دعيني رب اللي بيفهموا، شفت اللي بيفهموا يا كر. بس انتبه امانه تحت الدشك لقيتها، الجماعة مهاجرين بتعرف، صاروا برات البلد. فدا الوطن ولك يا ابني، نحن ما نحرسين ونرعى علين وعبيوتين. هيك يعني تعفيش، فهم سيدي. بدي فروجه مشوية. ايلي لك بدي اجيب لك بروسلي. ضربه اضربه.